بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة هننفذ مع بعض جيبة كروشيه بناتي بغرزة جميلة جدا وسهلة جدا وبسيطة. الغرزة شكلها حلو جدا، وفي آخر الجيبة بنشتغل كنار بسيط بيديها شكل جميل ورقيق. أنا هنا اشتغلت الجيبة لسن يلبس من حوالي 6 شهور لحد سنة، وانتي تقدري تطبقيها لأي مقاس انت عايزاه. كل اللي هتحتاجيه مقاسين، مقاس دوران الوسط ومقاس طول الجيبة، وبعد كده كله سهل وبسيط. وانا ان شاء الله واحنا شغالين مع بعض في الفيديو هوضح لك ازاي تكبريها لأي مقاس انت عايزاه. انا هنا اشتغلت بخيط صوف اسمه هيمالايا افريدي وابره مقاس 2.5 الالومنيوم. طبعا انتي تقدري تشتغليها صيفي او شتوي، لان الغرزه مناسبه لفصل الصيف وفصل الشتاء. فلو حبيتي تشتغليها صيفي هتشتغليها بخيوط قطن متوسطه السمك او رفيعه، ولو حبيتي تشتغليها زي كده للشتاء فهتشتغليها بخيوط صوف تكون متوسطه السمك. الجيبه شكلها حلو جدا، وان شاء الله هتلاقيها سهله جدا جدا في شغلها. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الجيبة. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، وكمان اكتبي لي في تعليق بتتابعيني من اي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول مقاس هتحتاجي مقاس دوران الوسط اللي هتشتغلي لها الجيبة. هتشوفي مقاس دوران وسطها كام سنتي، وهتعملي عدد من السلاسل بنفس المقاس يكون يقبل لاسم على 6. يعني بتفضلي تكرري في ال6 سلاسل لحد ما توصلي للمقاس اللي انت أخدتيه. فأول حاجة هتعملي عقدة البداية وبتكرري في ال6 سلاسل: 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 وتقيسي، وأول ما توصلي لمقاس دوران الوسط هنيجي نكمل مع بعض. أنا كده اشتغلت عدد من السلاسل من مضاعفات العدد 6. فضلت أكرر في ال6 سلاسل لحد ما وصلت المقاس اللي أنا عايزاه. بعد ما بتوصلي المقاس اللي انت عايزاه بتظبطي كده السلاسل وبتدخلي جوه أول سلسلة اشتغلتيها تقفلي بمنزلقة. كده احنا اشتغلنا مقاس دوران الوسط. اول سطر هنشتغله هيبقى عبارة عن اعمدة، فهترتفعي 3 سلاسل بعتبرهم عمود اشتغلناه على اول سلسلة. على تاني سلسلة هتدخلي كده وتشتغلي عمود. على السلسلة اللي بعدها عمود. على السلسلة اللي بعدها عمود، وبتفضلي تكرري كده لحد ما توصلي لاخر سلسلة بتشتغلي عليها اخر عمود. بعد ما وصلتي لاخر السطر واشتغلتي على اخر سلسلة عمود هتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. احنا دلوقتي هنشتغل الكمار بتاع الجيبة، هنشتغله بالاعمدة الامامية والاعمدة الخلفية زي ما هتشوفي كده. اول عمود هنشتغل عليه عمود امامي، والعمود الاول عندنا هو ارتفاع ال3 سلاسل. العمود الامامي لما بيبقى في اول السطر بتدخلي كده في ظهر السلاسل وتسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين. كده اشتغلنا غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، فكده ده العمود الامامي في اول السطر. على العمود اللي بعده بتشتغلي عمود امامي، تدخلي الابره كده في ظهر العمود وتسحبي اللفه وتاخدي كل لفتين لفتين مع بعض. على العمود التالت يعتبر هتشتغلي عمود امامي. كده احنا اشتغلنا 3 اعمده اماميين، اللي بعدهم هيبقوا 3 اعمده خلفيين. هتشتغلي كده تدخلي الابره بالطريقه اللي شايفاها وتشتغلي عمود. على اللي بعده برضو تاني عمود خلفي، واللي بعده تالت عمود خلفي. والسطر كله بيمشي معاكي بنفس الطريقة. وهم دول كده ال6 أعمدة اللي هم احنا كنا شغالين من مضاعفات العدد 6 عشان دول الغرزة عندنا. هتشتغلي بعد كده 3 أعمدة أماميين: 1 2 3. اللي بعدهم 3 خلفيين: 1 2 3. هتفضلي تكرري كده 3 أعمدة أماميين واللي بعدهم خلفيين لحد آخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر، آخر 3 أعمدة عندك هيبقوا 3 أعمدة خلفيين. هتقفلي السطر بإنك بتدخلي على تاني سلسلة
وتقفليه بمنزلقة. السطر اللي بعده هنشتغل على الأعمدة الأمامية أعمدة أمامية، وعلى الأعمدة الخلفية أعمدة خلفية. أول السطر عندنا عمود أمامي، بندخل كده بظهر السلاسل وتسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين كده. اشتغلنا غرزة حشو وبعدها سلسلتين كده باين عمود أمامي. العمود اللي بعده عمود أمامي، واللي بعده عمود أمامي. كده بقى عندنا 3 أعمدة أماميين، اللي بعدهم 3 خلفيين. هنشتغل على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى التاني خلفي، وعلى التالت خلفي، وهتكرري كده لحد آخر السطر. على ال3 أعمدة الأماميين بتشتغلي على كل عمود عمود أمامي، وعلى ال3 أعمدة الخلفيين بتشتغلي على كل عمود خلفي عمود خلفي. هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بتقفلي على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. هو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي لحد ما بتوصلي لعرض القمر اللي انت عايزاه. انا هنا هكتفي بال3 سطور عشان المقاس اللي انا بشتغل له صغير. انت بتكرري في السطر لحد ما بتوصلي لعرض القمر اللي انت عايزاه. عايزة 3 سنتي 4 5 هتعملي العرض اللي انت عايزاه، وبعدين هنيجي نشتغل الغرزة. لو انت هتغيري اللون بعد ما بتخلصي عرض القمر اللي انت عايزاه بتشتغلي سلسلة كده، وبعدين بتقصي الخيط وبتنزلي اللفة لتحت كده، وهنبدأ بقى في اللون الجديد. اما لو انت مش هتغيري اللون هتشتغلي وتكملي معايا بنفس اللون. هنا هنغير اللون، فهتعملي عقدة البداية في اللون اللي انت هتشتغلي بيه، وبتدخليه على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. تسحبي كده عقدة البداية وترتفعي 3 سلاسل 1 2 3. كده احنا يعتبر اشتغلنا على اول عمود ما عندنا اشتغلنا عليه عمود. هتسيبي عمود 2، وعلى التالت بتشتغلي عمودين 1 2 سلسلتين وعمودين 1 2. هتسيبي عمودين 1 2، على التالت بتشتغلي عمود. تسيبي عمودين 1 2، وعلى التالت تشتغلي عمودين 1 2 وسلسلتين وعمودين. دي كده اسمها صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. بتسيبي عمودين وعلى التالت بتشتغلي عمود، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. هتسيبي عمودين وعلى التالت بتشتغلي صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. تسيبي عمود 2، وعلى التالت تشتغلي عمود. هتكرري الجزء ده كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر هيبقى عندك الصدفة. هتدخلي على تالت سلسلة سلسلة الارتفاع، تقفليه بمنزلقة كده. السطر ماشي معانا عمود وبعده صدفة. السطر اللي بعده هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود. فاحنا كده زودنا واشتغلنا على العمود عمودين. هتروحي على سلسلتين الصدفة تشتغلي جواهم نفس الصدفة، عمودين وسلسلتين عمودين. على العمود هتشتغلي عمودين 1 2. جوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي صدفة من عمودين 1 2 وسلسلتين عمودين. وهو ده اللي هيتكرر معاكي لحد الاخر. على العمود بتشتغلي عمودين، وجوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلتين عمودين. هتكرري الجزء ده كده لحد اخر السطر. اخر السطر بعد الصدفة هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر اللي بعده بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على عمود. على تاني عمود هتشتغلي عمود. فاحنا كده اشتغلنا عمودين على كل عمود عمود. جوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلتين عمودين.
اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر ان عندنا عمودين، هنشتغل على كل عمود منهم عمود. 1 2، يعني نفس السطر اللي تحت بس هنا العمود اشتغلناه على عمود. عمودين على كل عمود عمود، واللي بعدهم بتشتغلي صدف من عمودين وسلسلتين وعمودين. هتكرري بنفس الطريقة لحد آخر السطر، عمودين على كل عمود عمود، وجوه السلسلتين الصدفة صدفة من عمودين سلسلتين عمودين. آخر السطر بعد الصدفة بتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر اللي بعده هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. على العمود التاني هتشتغلي عمود، جوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين، يعني السطر ده وهو السطر اللي تحته. هتكرري بنفس الطريقة، عمودين على كل عمود عمود، وجوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي الصدفة من عمودين وسلسلتين عمودين. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. أنا كده اشتغلت 4 سطور، 1 2 3 4. الصدفة فيه كانت عبارة عن عمودين سلسلتين عمودين. السطر الجاي هيزيد معانا عدد أعمدة الصدفة، فلو انت شغالة المقاس أكبر ممكن تشتغلي سطر أو سطرين كمان بنفس الطريقة، يعني نفس الصدفة عندك هتبقى عمودين سلسلتين عمودين، تكرري نفس السطر. تمام، عايزة تزودي سطرين أو 3 حسب السن اللي هتشتغلي. السطر اللي بعد كده هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، على التاني هتشتغلي عمود، وهنا الصدفة هتزيد معانا وتبقى 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة. هتشتغلي كده جوه السلسلتين 3 أعمدة وسلسلتين و3 أعمدة. السطر ده هتشتغليه بعد ما تكوني زودتي عدد السطور اللي انت عايزاه. بتكرري عمودين على كل عمود عمود، والصدفة زادت معاكي وبقت 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة، بنشتغلهم برضو جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت. 1 2 3. هتكرري كده عمودين على كل عمود عمود، وصدفة من 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما كررتي ووصلتي للآخر، وزي ما انت شايفة الجيبة بتوسع معانا. تمام، هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. احنا في السطر الجاي هيزيد معانا عدد الأعمدة، بدل عمودين هيبقوا 3، فانت برضو لو شغالة المقاس أكبر ممكن تزودي سطر أو سطرين بالكتير. أما الزيادة اللي بعد كده في الطول هنزودها بقى لما نوصل للتزايد النهائي، وبعد كده بقى انت بتشتغلي بتكرري السطور لحد ما توصلي للطول اللي هقولك عليه. يبقى انت لو بتشتغلي مقاس أكبر هتزودي سطر أو سطرين، وبعد كده بتشتغلي معايا بنفس الطريقة. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، على تاني عمود هتزودي وتشتغلي عمودين، 1 2. جوه السلسلتين الصدفة هتشتغلي نفس الصدفة من 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. قبلوكي العمودين هتشتغلي على أول عمود عمود، والتاني بتزودي عليه وبتشتغلي عمودين. جوه السلسلتين الصدفة بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين 3 أعمدة. على العمودين، على أول عمود بتشتغلي عمود وعلى التاني عمودين، فهتمشي معاكي صدفة من 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة و3 أعمدة على العمودين. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر بعد ما اشتغلتي آخر صدفة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ده هو اللي هيفضل يتكرر معانا، فانت هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود. أول السطر هترتفعي 3 سلاسل، وبعد كده بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود. هتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي صدفة من 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة.
هتكملي كده لحد اخر السطر 3 اعمدة لكل عمود عمود، وصدفة من 3 اعمدة، سلسلتين 3 اعمدة جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت. هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر واشتغلتي اخر صدفة، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. انا كده اشتغلت سطرين، 1 2. السطر كان عبارة عن 3 اعمدة على كل عمود عمود، وبعدين صدفة من 3 اعمدة، سلسلتين 3 اعمدة. هفضل اكرر في السطر ده لحد ما يكملوا معايا 5 سطور. انا كده اشتغلت سطرين، هشتغل فوقيهم 3 سطور كمان، وبعد كده هرجع اشتغل 4 سطور. سطرين منهم هزود فيهم، وسطرين هيبقوا القنار، وده لان المقاس صغير. لو انت بقى مكبره في المقاس فهتفضلي تكرري في السطر ده اللي هو 3 اعمده صدفه لحد ما توصلي لقبل الطول اللي انت عايزاه بقيمه الاربع سطور اللي هنرجع نشتغلهم مع بعض. يعني نفترض ان الاربع سطور معاكي عاملين 5 سنتي، وانت عايزه الطول 30، فهتشتغلي لحد ما يبقى عندك 25 سنتي، وبعد ما توصلي للطول ده هنرجع نشتغل مع بعض الاربع سطور. تمام، انا هكرر كده وهرجع اكمل. انا كده كررت السطر لحد ما بقى عندي 5 سطور من ال3 اعمده صدفه، 1 2 3 4 5. انت بعد ما بتكرري وتبقي عامله حسابك ان لسه هنشتغل 4 سطور، هتبداي تشتغلي معايا السطر الجاي. اول السطر بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. كده احنا يعتبر اشتغلنا عمود على اول عمود، على العمود التاني عمود، وهنزود على التالت نشتغل عليه عمودين، 1 2. فكده زاد عدد الأعمدة وبقوا 4 بعد ما كانوا 3. تدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي نفس الصدفة، 3 أعمدة وسلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. هو ده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتشتغلي 4 أعمدة، على أول عمودين بتشتغلي على كل عمود عمود، 1، وعلى اللي بعده العمود التاني. على العمود التالت بنزود وبنشتغل عمودين، فكده بقوا 3 وكده 4. تدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي صدفة من 3 أعمدة وسلسلتين 3 أعمدة. هتكرري بنفس الطريقة لحد آخر السطر، هيبقى السطر كله ماشي معاكي 4 أعمدة صدفة. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. كده احنا اشتغلنا أول سطر من الأربعة اللي قلتلك عليهم، وأنا في السطر الجاي هغير اللون. لو انت هتغيري اللون هتاخدي لفة على الإبرة كده وتسحبي الخيط وبتقصيه. اما لو مش هتغيري اللون فهتشتغلي بنفس اللون السطر الجاي اللي انا هشتغله معاكي. تمام، انا هنا غيرت اللون زي ما انت شايفه كده، فهعطى شكل جمالي في نهايه الجيبه من تحت. السطر اللي بعده هتدخلي جوه تالت سلسله من سلاسل الارتفاع، ده لو غيرتي اللون. اما زي ما قلت لك لو ما غيرتوش هتشتغلي 3 سلاسل ارتفاع. هتكوني عامله عقده البدايه في اللون الجديد وتدخليها كده جوه تالت سلسله، وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على اول عمود، وهتشتغلي على تاني عمود عمود، على التالت عمود، على الرابع عمود. هيمشي معانا برضو السطر 4 أعمدة صدفة. كده اشتغلنا 4 أعمدة، هنشتغل الصدفة 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة. هتكملي بنفس الطريقة 4 أعمدة لكل عمود عمود، 1 2 3 4. جوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. هتكرري كده لحد آخر السطر 4 أعمدة وبعدهم صدفة.
اخر السطر بعد ما كررتي واشتغلتي اخر صدفة بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. انا كده اشتغلت سطرين، السطرين اللي جايين هيبقوا بكنار، فهغير اللون، هاخد لفة على الابرة كده واسحب الخيط واقصه. تمام، وهنغير اللون في السطر الجاي. انت لو مش هتغيري اللون هتشتغلي معايا السطر الجاي من غير ما تغيري اللون. دي حاجة. الحاجة التانية، هتقيسي بقى دلوقتي الطول عندك، لو حسيتي ان الطول لسه عايز يطول كمان فممكن تكرري السطر ده مرة او اتنين حسب الطول اللي انت عايزاه. احنا لما هنيجي دلوقتي نشتغل هنشتغل السطرين دول، فهو ده طولهم. لو لقيتي لسه الجيبة قصيرة فممكن تكرري السطر ده مرتين او تلاتة. بعد ما بتتأكدي ان انت كده وصلتي للطول اللي انت عايزاه وفاضل السطرين اللي هنشتغلهم مع بعض، بنشتغل الكنار، فهتغيري اللون او هتشتغلي بنفس اللون. لو انت بتشتغلي بنفس اللون هتدخلي كده جوه تالت سلسلة وتسحبي الخيط وتعديه مع اللفة اللي على الإبرة وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3، فكده بقى عندنا 4 أعمدة. 4 أعمدة على كل عمود. ده كده سطر الكنار. هندخل جوه السلسلتين، تشتغلي عمود وبعده سلسلة، تاني عمود، سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6. يبقى احنا كده جوه السلسلتين اشتغلنا 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. عندنا 1 2 3 4 5 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بتكرري، اللي بيتكرر معاكي ان انت بتشتغلي على الأربع أعمدة على كل عمود. 1 2 3 4. جوه سلسلتين الصدفة بتشتغلي 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. عمود، سلسلة، 2 سلسلة، 3 وسلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6. بعد السادس مفيش سلسلة. وبتكرري 4 أعمدة وتدخلي جوه سلسلتين الصدفة تشتغلي 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هتكرري الجزء ده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر بعد العمود السادس بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع. أنا هنا هغير اللون، آخر السطر هشتغله برضه باللون الفاتح. تمام، هاخد لفة على الإبرة كده وهقص الخيط. هنركب عقدة البداية في اللون الجديد. عملنا كده عقدة البداية في اللون الجديد، هنركبها على أول عمود وهترتفعي سلسلة. بعد كده هنشتغل منزلقات، على كل عمود بتشتغلي منزلقة. اما الخيط ده بتاخديه بقى معاكي كده، بتقفلي تحت الاعمده بإبرة التقفيل عشان احنا مينفعش ناخد الخيط تحت المنزلقات. على اول عمود هتشتغلي منزلقة، بعدها 3 سلاسل، تدخلي جوه السلسله اللي ما بين العمودين تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو جوه السلسله، 3 سلاسل، غرزة حشو جوه السلسله، 1 2 3 غرزة حشو جوه السلسله، 1 2 3 غرزة حشو جوه السلسله. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة حشو جوه اخر سلسلة. فعندنا من ال3 سلاسل حشو 1 2 3 4 5. على الأربع أعمدة بتشتغلي على كل عمود منزلقة. منزلقة على أول عمود، منزلقة على التاني، منزلقة على التالت، منزلقة على الرابع. كده اشتغلنا 4 منزلقات. على أول عمود بتشتغلي المنزلقة رقم 5. يبقى الجزء ده عندك فيه 5 منزلقات. وبتكرري بقى، اللي بيتكرر معاكي انك بتشتغلي 3 سلاسل حشو جوه السلسلة، 3 سلاسل حشو جوه السلسلة، 3 سلاسل حشو جوه السلسلة، حشو جوه السلسلة. اخر عمود ما بنشتغلش عليه، بنروح على طول كده جوه اول عمود. على اول عمود كده نشتغل المنزلقة، وعلى التاني
وعلى التالت وعلى الرابع، ونشتغل الخمسة على أول عمود. تمام. هتكرري كده الجزء ده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي آخر غرزة حشو، بتقفلي بمنزلقة ما بين سلسلة الارتفاع وأول منزلقة عندك. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة كده. تمام. وبتسحبي الخيط وبتقصيه وبتسيبي حتة خيط صغيرة عشان تقفلي بيها. بعد ما بتقصي الخيط بتنزلي اللفة كده عشان تبقى في سوا السطر، وبإبرة التقفيل بتقفلي كويس في ظهر الأعمدة. احنا كده اشتغلنا القمر بتاع الجيبة، وده كده الشكل زي ما انت شايفة شكله حلو جدا. ودلوقتي فاضل لنا خطوتين. خطوة هنشتغل حوالين القمر بغرز الحشو والسلاسل، وهنشتغل حبل كده عشان تلفيه حوالين الوسط تضيقي منه الجيبة زي ما انت عايزة. اول حاجة بتعملي لون عقدة البداية في اللون الغامق. تمام. وفي ظهر الشغل كده عشان الشغل ده كده السلاسل دي هتبقى عندنا في الجيبة من ورا. هتدخلي كده على اي سلسلة في الظهر وهتسحبي عقدة البداية وتقفلي عليها. احنا كده يعتبر اشتغلنا غرزة حشو. هتشتغلي 3 سلاسل غرزة حشو على نفس السلسلة. يبقى احنا كده يعتبر اشتغلنا حشو 3 سلاسل حشو. بتسيبي عمود وعلى اللي بعده اللي هو عليه اللي هو السلسلة اللي عليها العمود هتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. بتكرري بقى بنفس الطريقة. بتسيبي عمود وعلى اللي بعده اللي هو السلسلة اللي عليها العمود بتشتغلي عليها غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. تسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو على نفس العمود كده. تمام. هو ده اللي هيكرر معاكي لحد الاخر. لو انت عايزه بقى تسيبي عمودين وتشتغلي على التالت براحتك. تمام. هو ده كده بيبقى الشكل لما بنشتغل. بتسيبي عمود وبنشتغل على التاني. هتشتغلي كده وتلفي لحد ما توصلي لاخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر السطر هتدخلي جوه السلسله اللي هي قفلنا بيها، قفلنا عليها كده. تمام. وتقفلي بمنزلقة. بعد كده بقى بتاخدي لفة على الإبرة وبتقصي الخيط وبتقفليه كويس في ظهر الأعمدة كده بإبرة التقفيل. وده كده هيبقى شكل القمر من فوق. شكله حلو جدا ورقيق جدا جدا. اما الحبل اللي انا اشتغلته عشان يبقى هو الحزام بتاع الجيبه، فاشتغلت عدد من السلاسل حوالي 220 سلسله. تمام. وبعد كده بقى ركبتهم. بتركبيهم كده وتعديهم من تحت الثلاث اعمده الاماميين، وتعديهم بعد كده من فوق الاعمده الخلفيه. ترجعي تاني تعديهم من تحت الاعمده الاماميين، وبعد كده تعديهم من فوق الاعمده الخلفيه، وتكرري بنفس الطريقه. فبالشكل ده هيبقى الاعمده الاماميه فوق والاعمده الخلفيه فوقيها الحزام. هيبقى شكله حلو جدا زي ما انتي شايفه كده. انا كده خلصت معاكي فيديو الجيبه. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.